السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هنعمل مع بعض النهاردة تحلية بسيطة وسهلة وجميلة جدا، ويلا نصلي على الرسول ونخش على الطريقة والمقادير على طول. معايا هنا يا بنات نص كوباية من الكاكاو المحلى، نص كوباية من السكر، نص كوباية من الدقيق، وهناخد من اللبن 3 مجات تمام كده، وكيسين من الفانيليا او ازازة من الفانيليا السايلة المتوفر عندك. وهجيب بولة كده غويطة وانزل بكل المواد الجافة بتاعتي. هنزل بنص كوباية الكاكاو على نص كوباية السكر ونص كوباية الدقيق، وابدأ ان انا اخلط كل المكونات الجافة دي كده على بعض، وابدأ افتح كيس الفانيليا او كيسين الفانيليا وابدأ ان انا اقلبهم كده على بعض تمام كده لحد ما احس ان هما اندمجوا مع بعض. دي تحلية بسيطة وسهلة، بتبقى سريعة جدا وبيبقى طعمها لذيذ جدا، هتعجبك ان شاء الله. بدأت انزل باول مج لبن، وده المج التاني، ده لبن عادي مش سخن لسه جايباه من التلاجة، وده المج التالت تمام كده. هبدأ بقى في الوقت دوت ان انا كده اقلبهم كويس جدا، امزجهم مع بعض كده بمعلقة او مضرب يدوي عادي لحد ما احس ان هما بدأوا الخليط بدأ يدوب معايا. مش هنقول ان هو داب 100% لانه مش هيدوب هنا 100%، لكن وليكن مثلا ان هو هيدوب حوالي 80% معانا. كل المكونات دي هتدوب وهتتجانس وتدينا نتيجة ان هي امتزجت مع بعض. زي ما انتوا شايفين كل الحبيبات بدأت تختفي معايا شوية بشوية. ايديكي تفضل كده تضرب فيهم، وفي الوقت دوت برضو لازم هيتصفوا معايا بمصفى كده عشان اي حبيبات من الكاكاو او السكر تبدا ان انا اصفيها معايا. بس هخلص خلطهم الاول. لو انتي حابه تضربيهم كده بايدك عادي، مضرب يدوي عادي، المتوفر عندك عادي تمام كده. هبدأ بقى ان انا اجيب مصفى كده، اي مصفى بتاعه المطبخ بتاعك، واحطها على بولة برضو من تحت، وابدأ ان او حلة زي ما انتوا شايفين بالشكل دوت، وهبدا انزل بقى بالخليط بتاعي. لو حسيتي فيه اي حبيبات من السكر او الكاكاو، ابداي ان انتي تضربيهم مع بعض بالشكل دوت، وابداي بقى صفي. هيبقى لك هنا بقى بواقي القشطه والسكر والحاجات دي احنا مش محتاجينها تمام كده. صفيت الخليط بتاعي كويس جدا، نروح بقى على عين البوتاجاز على طول، وابدا ان انا امزج الخليط ده كويس واقلب فيه. عايزه اقولك في الوقت دوت بقى يعني ايدك ما تسيبش الحله في التقليب خالص، لانك انتي لو سبتيه هيبدا يلزق في الحله وهيدينا نتيجه احنا مش عايزينها. فانتي هتفضلي واقفه كده قدامه 5 دقايق زي ما انتوا شايفين ما شاء الله. بصوا الخليط تقل معايا ازاي. هو ده القوام اللي انا عايزه اوصل له. في الوقت دوت نزلت بمكعب كده من الشوكولاته، وهبدا كمان انزل بمعلقه من الزبده او السمنه. الخطوه دي اختياريه، لكن الصراحه بتدي للصوص طعم جميل جدا. لو انتي ما عندكيش الشوكولاته دي خلاص مش مشكله، لو موجوده عندك هتبقى تمام. وافضل بقى اقلب في الخليط لحد ما الشوكولاته تسيح معايا. زي ما انتوا شايفين اهو رجعت لكم تاني. الصوص معايا خلاص امتزج كويس جدا. تقدري تعملي بقى الخليط ده تسكبيه كده في صينيه الومنيوم، صينيه بايركس المتوفر عندك اعملي فيه. نزلت بكل الخليط دوت، ابدا بقى ان انا اسويه كويس جدا، لان دوت بيبقى بديل الكيك. الطبقه الاولانيه ديت بتبقى يعتبر بديل الكيك. والحاجه الحلوه اللي احنا نعملها مع بعض هتتكون من 3 طبقات معايا النهارده. دي الطبقه الاولى اللي احنا عملناها مع بعض تمام كده. ابدا اسويها كويس جدا، وفي الوقت دوت احضر بقى معايا اي كيس كده نايلو او استرتش رول، ابدا ان انا اغلفه علشان الطبقه ديت ما تنشفش مني. انا عايزاها تفضل زي ما هي محتفظه بطريانها وهشاشنها. الطبقة التانية هتكون معايا عن كوباية من الكريم شانتيه، نص كوباية من اللبن او المية المثلجة، ونص كوباية من السكر. يبقى كوباية كريم شانتيه عليه نص كوباية من السكر وعليه نص كوباية من المية المثلجة. هبدأ بقى انزل كده بالمية المثلجة ديت، وابدا اضرب فيه كده لحد ما القوام بتاعه يصبح تقيل معايا ويديني النتيجة المطلوبة. خلاص كده يا بنات يعتبر انا خلصت ضرب في الكريم شانتيه. شايفين ما شاء الله القوام بتاعه تقيل ازاي. ابدا بقى اشيل الكيس وابدا ان انا ارص الطبقه التانية بتاعتنا. شايفين انا عايزه قوام الكريم شانتيه في الوقت دوت يبقى بالشكل دوت. انا عايزاه متماسك كده، مش عايزاه يسيل معايا، بحيث يديني طبقه متماسكه ومتجانسه في نفس الوقت. خلاص كده يا بنات بصوا زي ما انتوا شايفين. ابدا بقى ان انا اساوي كده الصينيه كويس جدا، وابدا ان انا افرد فيها بالسيتشوله بكل سهوله. هيتفرد معايا لان طبقه الكريمه معايا سميكه وتخينه، فهتتفرد معايا بكل سهوله.
لو حضرتك اول مرة تشوفي قناتي على اليوتيوب، اشتركي في قناة مطبخ شو على اليوتيوب وفعلي الجرس على الكل حتى يصل كل وصفاتي الجديدة، وانتظروا مني المزيد والمزيد ان شاء الله. ولو الوصفة دي عجبتك متنسيش تنزلي تضغطي لايك اسفل الفيديو حتى يصل الفيديو لكل الناس وينتشر الاوسع النطاق. تمام كده يا بنات، زي ما انتوا شايفين خلاص كده انا قربت اخلص تسويه الصينيه بتاعتي في الطبقه التانية، وابدا بقى انا اظبط كده الجوانب، ولو في منديل بقى ابدا ان انا امسح اي زوايد من على الجنب دي من الحلويات البارده السريعه اللي بدون فرن، اللي الناس كتير قوي بتبقى بتسالني انا عايزه حاجه حلوه سريعه بس تكون مثلا زي الكيك او جاتوه ما تكون من غير فرن. هي دي الوصفه اللي انتوا سالتوني عليها كتير جدا. دي بتعتبر بديل للكيك او بديل للجاتوه، وفي نفس الوقت ولا بدون فرن ولا بوتاجاز. ابدا بقى كده اظبط الحروف واشيلها في التلاجة تجمد لمدة ساعة او حاجة، ونيجي نعمل الطبقة الاخيرة واسهل طبقة معانا النهاردة. الطبقة التالتة بقى في الحلو بتاعنا هتبقى عبارة عن نص كوباية من اللبن، نص كوباية من الزيت، نص كوباية من السكر، بس يعني يا ريت هنا الزيت يكون يعني حاجة كويسة يكون لونه فاتح، ونص كوباية من السكر، ونص كوباية من الكاكاو. تاني اقولهم لك: نص كوباية اللبن، نص كوباية سكر، نص كوباية زيت، نص كوباية من الكاكاو. كل المكونات الاربع تنصاص من الكوبايات دول احطهم على بعض في شفشق الخلاط واضربهم لحد ما يصبح قوامهم كريمي. دي تعتبر اخر طبقة في الحلو بتاعنا النهاردة، وبتعتبر ان هي اسهل طبقة في المكونات الكيك بتاعنا. ابدأ ان انا اضربهم لحد ما احس ان كل المكونات اتجانست مع بعض، وارجع نكمل مع بعض الحلو بتاعنا. زي ما انتوا شايفين يا بنات اهو، ما خدش معايا دقيقه، ضربتهم كلهم في شفشق الخلاط على طول. ولما لقيت من تحت لسه في حاجات يعني سكر ما دابش او كده، بدات ان انا اقلب واخلط تاني في شفشق الخلاط. ابدا انزل بالصوص بقى بتاعي ده، شايفين الصوص يعني بجد شكله يشهي جدا. نزلت بيه خلاص اهو. دي الطبقه الاخيره معايا. ابدا بقى ان انا افرده في الوقت ده، تقدري ان انت تحركي كده الصينيه بسيط خالص، هي الصوص هينزل لوحده، بحيث انت لو عملتي بالستيوله بتاعتك ممكن طبقه الكريمه وانت بتقلبي او تفردي تخش على الطبقه الاخيره، واحنا مش عايزين كده، يا دوبك بس بتزقي الصوص ده حاجه بسيطه وهو بيفرد معاكي بكل سهوله. تمام كده. ابدا بقى ان انا اشيلها في التلاجة مده تتراوح من 3-4 ساعات في التلاجة او في الفريزر تجمد، ونرجع نجرنشها ونقدمها مع بعض. خلاص يا بنات، ده شكل الكيك بتاعنا بعد ما طلعته من الفريزر. شايفين ما شاء الله متماسك ازاي، مش بيسيل معايا خالص. عايزه اقولك هي تتاكل لوحدها كده اصلا، يعني شكلها شهي جدا وتفتح النفس، واولادك هيحبوها جدا ان شاء الله. لو عندك بقى اي جرنشه في الوقت دوت، جوز هند، شوكولاته فورماسيل، شوكولاته الوان، شوكولاته اللي هي بالبندق اللي موجود عندك. انا عندي هنا شوكولاته بيضه، بدات ان انا احطها كده في النص. ممكن تعمليها مربعات وتحطي في كل مربع وكورة من ديت اللي يريحك في الوقت ده. الجرنشة دي ترجع ليكي انتي. تمام كده. شايفين شكلها بسيط جدا، عملناها مع بعض والله يعني طعمها احلى من الجاتوه كمان. دي كانت الوصفة بتاعتنا النهاردة، تحلية سريعة وسهلة بدون فرن بدون بوتاجاز. يا رب يكون الوصفة عجبتكم ونالت رضاكم. شايفين ما شاء الله بسيطة وسهلة ازاي. ان شاء الله يعني اولادك هيحبوها جدا. تقدري بقى في الوقت دوت تقطعيها كده قطع او في بولات صغيرة، لان هي بتبقى سايله معاكي كده زي صوص الايس كريم، فبتبقى جميله جدا. وعايزه اوريكي بقى كمان شكلها بعد ما خدت كده قطمه بالمعلقه معايا. شايفين ما شاء الله، شايفين الثلاث طبقات طالعه معايا عامله ازاي، ما شاء الله جميله جدا. اولادك هيحبوها ويعشقوها. لو الفيديو عجبك ما تنسيش تضغطي لايك اسفل الفيديو وتشتركي في قناه مطبخ شو على اليوتيوب. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.